ادخل. اخرج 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 يا الزبانه، كي نسمع هكذا نولي ما نضويش. اخرج اخرج. السلام عليكم احبابنا، نبدا direct الموضوع على هذو les comptes فيسبوك راهم يدوروا بوجهي وباسمي وهنا. ما عنديش يوتيوب، ما عنديش فيسبوك. انا عندي فيسبوك بلوكاوه. دوكا عندي واحد فيسبوك شغل ندخل ليه برك باش نجبد واحد ال code mot de passe تاع يوتيوب باش نطلع شغل باش يطلع فيه الفيديو. العطاي النقش، حسب روحك راك دايرها غاية. الو. والله كي تدي 150 ولا ما تجيش؟ قلت لك ما تعيطليش. تجي تدي 150. يا ما تعيطليش اخويا. صدحك يا قحبة. يا من يعرف شكاين في جيبي. أعطيني أنيكك ولا أكشفك، إني أحبك. أحبيها. وش يا حبي يا؟ نلعبوها. oui bébé، ماشي مشكل. نقول لك حوايج انت قيمني من 10. OK قلبي. اسمي. 10 على 10. زيني. يا خرا. صوتي. زوك. 10. عقليتي. العطايا. غيرتي. زبوبه. حنانتي. ترمى. حبي. أخلاقي. قحاب. تفاهتي. عطايا سوا. والقلقة تاعي. زب. نحبك ليا. 1,000,000,000 على 10 عمري. I love you baby. نعشق فيك عمري. عودو. ادخل. السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا bien. الحمد لله. اسمعني مليح شنو حاب نهضر لك. تفضل احكي. نقول لك باللي القمار حرام 100%. انا بانا. ومش غير حرام برك، معصية كبيرة من الكبائر. Wait a minute. Who are you? خلاص يا خو، خلاص درنا القمار، هيا نوض. شو راني ديرش عليا، تا اجري على حالك. هيا نيك زبي، هيا نيك زبي، دوك العري كاع هيا نيك، هيا قود، هيا نيك قود. استعرف نسمح لك. انا problème ي مش problème كاع. شغل عباك بلي مازالك تريكلامي. نجبد لك فيديو تاعك. هذيك مانيش. نجبد لك فيديو تاعك. غلط. والراجل والفحل اللي يطلب السماح. شوف يما شوش قالت لي. وانا قلت طفل عليه خرج عطاي كيما هكا. انا اعترف، انا problème ي مش problème كاع. اتيت للزب لتقول لي. ما غلطتش معاك 100%، غلطت معاك نقولوا 40% كي تتمنيك علي. تضحك يا زبي la poubelle. نتوما ما تحشموش، نتوما الناس. يجب أن يبنى الزواج على أساس التوافق الفكري. تخيل تجد نفسك بين أربعة جدران تحدث شخص عن الفن، المدن، الثقافة والموسيقى، وهو يقول لك والله كي تدي 150 ولا ما تجيش؟ هضري، تجي تدي 150. مؤلم. في حصة اليوم الأم قامت بدور دمر حياة بنتها. كيف لو هذه البنت اكتشفت أن والدها هو خالها؟ تتمنيك علي.